أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. الآن بعد تغيير الكباستر الثاني سنلاحظ ركب الكهرباء. نلاحظ المروحة اشتغلت. أقوى سرعة لحل هذا المشكل. يعني هذا المشكل المروحة هو كان ضعف في الكباستر، مما أدى إلى توقفها وضعف اللف. حتى ستارتين عشان تقوم عشان تلف ما بتلف، فهذا المشكل يكون يعني أغلب المشاكل تكون. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. الكباستر هذا هو الكباستر. بالنسبة للتغيير سهل جدا، يعني نفس الأسلاك يمكن تغييرها على أن تكون نفس الميكروفارات 3. يعني يجي هنا ستارتر وهنا يكون سلك حقت الرنين وسلك كهرباء رايح على الكهرباء الرئيسية. هذا هو حل هذا المشكل، توقف الوحدة الخارجية وتوقف التبريد عن المكيفات سبليت. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك ليصلكم جديدنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة.